عند الرصيف، يعني قوم الرصيف، ووعد الحجي يونس بغيابه ورعد الرصيف بغيابه. قوم الرصيف حمود المشرف، يعني مؤمن الفتح الرحيم. يلا ابوي يا ابويا، يعني احمد اسماعيل، احمد اسماعيل النصبه، يعني الحجاجي. يلا حمودي على البيات تطلع عنا. يلا اخوي تاني نشعل لهم الحفلة. اولا الله يونس قصاوي. جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني، تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. يعني العريس ألبو بدران، ألبو بدران، يعني من طه دليمي أهل جوكجلي، يعني الديم، الديم يوسف أبو يبين، أبو يبين، أبو يبين، جاسم السيد، أهل فوق جلي شلع قلع من العريس. الله حيهم عوفنا دمي نفور، حيهم مع الشبي، حيهم. يعني من جسومي لعيون العوج، العوج الشيخ أبو زين العابدين، أبو زين العابدين. هي هي المسدد وين مجسم، دخيل رب المبسم. ابو زين العابدين، بس ابو زين العابدين. اسمع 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 كلامي محكي شكلين لابو زين العابدين. حيهم المقاره، المقاره، ابو بدران، يعني سعد الصوفي، ابو سالم، حي ابو سالم، ابو سالم اخوت ما شاء الله حيوه. محمد الراشد، يعني المقاره، يعني العوج الله حيوه، يعني ابو بدران مع الشيبي. اسمع بس الجرجريه، الجرجريه لمن؟ لواء 30 ابو شوارب، لواء 30، يعني الجرجريه، يعني اخوي ابو سمرة، ابو سمرة لعيونك فدوى قلبك، وهاي لعيونك. هي هي قامت تمطر وتغيم ولم هدومك يا الطيب. حيهم بعد شبه، قامت تمطر وتغيم ولم هدومك يا الطيب. يعني البقرة، البقرة المسالم، المسالم اخوت ماشي لعيون البقرة، يعني البقرة، يعني خوالي ابو بدران، البقرة، يعني منيف وابو منيف، البقرة، البقرة ابراهيم السالمي، ابراهيم السالمي، يعني ابو منار، يعني بس ابو سالم الله حيوه. اسمع هي هي حبكم بقلبي عالم، تحية للابو سالم، جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني، تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. ابو بدران يقول محضر الحمرة فرحان، قوم فرحان وجر الحمرة قوم. اسمع سمعني دق زعلان ولعيونك وليا فرحان. حيهم سمعني دق زعلان ولعيونك وليا فرحان. حيهم مع الشبه، جيت ابن الحجاوي وصدقني واني رضيان. دق دق دق، يعني خان علي، يعني على العين، بس على العين، يعني على العين، يعني علاوي الحلاق، بعد علاوي الحلاق، بس علاوي الحلاق، علاوي الحلاق، علاوي الحلاق، يعني عايد العين، بس عيودي وبس عيودي، يعني عبود النايف، يعني بس عبود النايف، ابو ذنون يونس، يونس ابو ذنون، يعني العريس، بس العريس الله حيوه. يلا يا ولد فضلنا الساعة، فضوها دق. حيهم. المطبق لعيون الشباب. يلا خوي، يلا حميد، يلا بوي، حولها طبل مطبق لعيون الولد مهند السنجار الغالي. الله حيوه. مع الشبه اسمع، هي حميد، هي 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 حمودي، دق ابوي دق. اسمع حبكم سكر بقلبي وهالقد الفج شلع قلع من عندي، لا لا عاود شد بلا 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 بلا. حبكم سكن بقلبي ومرهم فج شلع قلع من عندي، لا لا عوج انا عوج زلم العوج. الله حيهم زين العابدين، الله حيهم حيهم حيهم. احلى زياد القدر، الله حيهم هو الله حيهم. انسوم الله حيوه. اسمع، اريد احكي لي كلمه وهم مضمومي، تحياتي من عندي والاسومي. دق حيهم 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 مع الشبي. اريد احكي لي كلمه وهم مضمومي، تحياتي من عندي والاسومي. ولد الرصيف، وين الرصيف؟ يعني ابو بدران، ابو حجي، ابو حجي اسامه الادريس، ابو حيدر البدراني، السبعاوي يموت عليك. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. على هادي حمودي يا ولد، دبشه واحده يا ولد، سووها دبشه واحده. عافيه اخوتي، عافيه، طلعوا لنا جان من نص الساحه. عافيه اخوتي. هذا طبل ورب الكعبه، من جاي يدق الطبل الله وكيلك تريد تنفجر. اول دق طبل هذا شنو؟ الحجاجي، عمر الحجاجي، الحجاجي شنع قلع اجحيشن بسالم، بس لا يزعلون. حيهم اسمع، روح حمود العب العب العب. عفوا يا ابوي، حيهم حيهم حيهم. اسمع، اريد احكي الحكايه وقول ايش بيها، والديره ما بيها معقل طز عليها شد. بلا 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 بلا. يعني ابو هاني، بس ابو هاني، ابو عايد، ابو عايد ولد عم السوريين، الله حيهم، الله حيهم وميتنا نبيهم. يعني محمد الراشد الله حيهم، ابو حمدان. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. هم ما سوينا كل شيء معودين، طلعوا لنا جان من نص الساحة. يلا عالراوس عالراوس، يعني احلى 25 محروقة، يعني الخال علي العايد ابو عايد الحضور، يعني الخوالي البقاره من المسالم الخوالي ابو عايد ابو عايد، يعني العريس ابو تبارك، يعني العقاله اثنين، يعني الغالي عن العايد، العين ما تعلى عن الحاجب. احلى 25 محروقة لعيونك، احلى 25 محروقة لعيونك. الله حيوه. اسمع ابو هاني الشيخ الله حيوه، يعني الخال على العايد الله حيوه من المسالم. التدلل اسمع، التدلل او هاي ارتجال العيون على العايد. اسمع اريد احكي لي كلمة وصدق زايد، تحيات العلاوي يا ابن العايد. شد حيهم حيهم. اريد احكي لي كلمة وصدق زايد، تحيات العالي يا ابن العايد. حيهم خوار البو معيش البو معيش البو معيش، يعني البو معيش الله حيوه. تدلل عيد لك اياها. اسمع يابا يريدنا عيد على العايد، بس اعطوني مجال يا ولد. اريد احكي لي كلمة واكو زايد، تحياتي العالي ابن العايد. حيهم عالشبي. اريد احكي لي كلمة واكو زايد، تحياتي العالي ابن العايد. حيهم. اسمع البوسان بنت واحد، البوسان بنت وهم رقم واحد، انت العالق دلالي واصبحت الفا. بلا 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 بلا. ابو خالد حيوه حيهم. عافية يا ابوي. جديد جديد من مؤسسة الوسام للإنتاج والتوزيع الفني تقدم كل ما هو جديد. الموصل وادي حجر بإدارة وسام البدراني وحمودي البدراني. اسمع مني وعهدك صونه، وين الجبش انكسر قرونه. حيهم. اسمع مني وعهدك صونه، وين الجبش انكسر قرونه. مثلك ربع يلومون ولي صارت فزعه وحميه. سبعاوي سبعاوي يلا سبعاوي معي معي يلا باي. ها يا شباب انت بالوسط يا ولد، انت الساحة يا شباب، بس ارجع لي ورا المصور ما اقدر حتى يصور. تفضل الساحة يا ولد. على ابو شام.